السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا اليوم المقارنة بين شبس منصور سامي وشبس عقولي. طبعا السيارتين بيهن سيارات، والشبسين بيهن ايفونات، والشبسين بيهن هدايا متنوعة. طبعا راح نسوي مقارنة بين الاجباس اثنيناتهم من ناحية الهدايا ومن ناحية الطعم الى اخره. لايك واشتراك. يلا نبلش نفتح بالشبس. من جاهز؟ نرجس جاهزة؟ يلا راح نبلش هسه ويا مهدي. يلا مهدي، افتح الشبس مالتك. شباب، لايك واشتراك على السريع. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك الهوا طيرهن. يلا دير دير. يلا نرجس راح تجيب. يلا بابا دير. عيبه مو هيك. خلينا نشوف بيه لو لا. طفي المبرد بابا. خل تكون مبردة. يلا هسه دير. يلا لا، لا يوجد شيء شباب، رغم انه هذا الشبس هاك عدل شو اسمه مالتك، رغم انه هذا الشبس لا تمسكها، بس عدل عفوا شباب، رغم انه هذا الشبس مال منصور سامي اللي يقول انه بي ايفونات وهدايا وسماعات ومدري شني ومليان هدايا. وين المليان هدايا؟ يمكن هذا رابع فيديو نصوره وكل ماكو. اجمع حروف منصور وربع سيارة وكل ماكو. طبعا منصور سامي هسه راح نقيمه بعد ما نفتح الشبس مال عقولي. نرجس قامت تاكل بالشبس مال منصور. يلا نرجس جاهزة؟ يلا خلينا نسوي لايك واشتراك. مهدي قول لهم لايك واشتراك. يلا هسه دور نرجس، خلي مهدي يفتحها لك. عدل. يلا خلينا نشوف يا عقولي. لك يا عقولي استوك طبيت للسوق، خلينا نشوف شنو يطلع. كش ماكو. لك ليش تكذب على العالم عقولي؟ شو طينا الشبس؟ شباب هذا الشبس، مثل ما تشوفون شبس عقولي الطيب. هنا يقول لك، اجمع حروف عقولي واربح سيارة وجوائز قيمة، حلقات الذرة بطعم البيتزا. طبعا للأسف الشيبسيين ما لقينا بيهن الشيبسيين. شنو رأيك مهدي بالشيبس؟ يا هو طيب يا شيبس مهدي، يا شيبس طيب. هذا شيبس عقولي ولا منصور سامي؟ منصور سامي هذا. لا عاد واحد بعد، منو اطيب شيبس؟ أني. شباب خلنا نقيم اني. نرجس شو تقولين؟ حكي اشتراك. هسه انا ذقت مال منصور سامي، خلينا نشوف مال عقولي. والله عجبني مال عقولي كلش. صحيح لون. نرجس شنو رايك بالشيبس؟ شيبس عقولي. شباب مال عقولي فاز ويانا بالطعام. اما بما يخص الهدايا، عندنا بهالموضوع يخص الهدايا. نصيحتي العقولي ومنصور سامي، هاكم لزموا هذا الشيبس بيدكم حتى يطلع بالتصوير. ما يلزم الشيبس مالتك عدل، لا حد ياكل هسه، خلينا نكمل التصوير. شباب مال منصور سامي حار، لا تكذبيني، تكذبين ما حار قبل. يلا هنا باعوا بالكاميرا، طلعوهن، خلي باعوا، خلي يشوفوهن. نفس نرجس، نفس نرجس. يلا اي عافية. شباب بما يخص هيك اشباس اللي تخص الهدايا، من المفترض انه اكو هدايا صغيرة تصير، مثلا فد 10 بربع حطوهن بالاشباس. ليش حرامات هاي العالم كش ما يطلع بالشبس يطلع فارغ. يا اخي انت صح بيها سيارات وايفونات ودراجات والى اخره، عاد خلوا بيهن فد العاب مصغره، شلون الالعاب الموجوده بشبس فوشار والى اخره. يا اخي شويه تعلموا دروس انه انتم من تسوون هاي الحركات، انه الشبس من يطلع ما بي اي كارت او اي هديه المقابل راح يمل. اما لا تطلع به يعني الشبس مستحيل يطلع فارغ. يعني انت هنا كاتب مليان هدايا، وين الهدايا؟ وين هاي؟ ثاني شبس نفتح وكل شي ماكو. فمن المفترض انه ما تخلون شبس فارغ. شنو رايكم شباب بهاي الفقرة؟ من المفترض انه ما تخلون شبس فارغ، تخلون العاب مصغرة، العاب المصغرة يعني فد 100 قطعة يمكن خد تطلع 100 قطعة ب5000. هسه قحط 5000 عادة مخلي الجمهور يشتري، صح لو لا؟ ولكن للاسف العقل العراقي ما يشتغل، يمشي ورا الترندات والى اخره. حاولوا تغيرون بالافكار شباب. طبعا احنا لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. احنا طبعا الشيبسين للاسف ما طلع لنا به هدايا، يعني تقييم بالهدايا صفر. اما من ناحية الطعم انا ارشح الطعم مال عقولي شوية طيب، اما الطعم مال منصور سامي للاسف اشوفه يعني ما ملائم ومضر بالصحة والى اخره، واصلا حتى مو طيب، عبارة عن معجون ضايفين مثل كاتشاب. يا اخوان حاولوا يعني اهم شيء الطعم، ذوقوا شباب، يلا ذوقوا. طبعا احنا ما نريد نطول الفيديو، اتمنى ان تسوون like واشتراك وكتبوا لنا بالتعليقات يا شبس نجرب بالفيديو اللي جاي. مهدي عندك شيء تقوله؟ يلا قول لهم خلي يسوون like واشتراك. لا راح لكم شغلة. مهدي راح يقول لكم شغله. ايه اسمعك. احنا مكتوب نجمع حروفا، احنا كاتب حروف حروف هواي، اذا احنا مو جمعنا بعض او جنة ايه راح اربح. مهدي يقول انا جمعت حروف مال ابو جنة ولكن متبقي عندنا بس حرف الواو، راح نربح. شنو نربح؟ بيت. بيت. ايه ها يقصد حروف البيت. لا حروف البيت باقي عندنا بس حرف التاء للاسف، وما اعتقد انه حرف التاء راح يكون موجود بالشبس، ومن سابع المستحيلات للاسف، لان احنا متعودين دائما نشتري اكباس، تقريبا كل يوم نشتري 5 الى 6 اكباس، وللاسف ما لقينا شبس صادق، كلهن كلاوات. نرجس شنو رايك انت بالاوضاع الجارية حاليا؟ اذا خد تحكي. كاف يلا احكي. كاف بويا كافي وليش كافي نعلعلا. يلا احكي. تعلم بوي سيارة. شباب نرجس تقول اجمع حروف عقولي واربح ويانا سيارة تاهو اخر موديل. بس ما افتهمنا سيارة تاهو شنو السيارة هاي؟ شو؟ شباب هاي السيارة والله ما اعرف هسه حتى متيهة. ما شنو هاي؟ كوريلا شنو؟ شباب شنو هاي؟ كتبوا لنا بالتعليقات اسمها لان ما اعرف. طبعا احنا وصلنا لنهاية المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. like واشتراك، في مال الله نشوفكم في فيديو ثاني.